عليكم متتبعين ديالنا العزاز، كنتمنى ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير يا ربي. ومرحبا بكم الف مرحبا في فيديو جديد المتتبعين. كنبغيكم بزاف بزاف وكنشكركم على التعاليق ديالكم وعلى ال partage ديالكم وعلى التعاليق. الله يجازيكم بخير واللايك ديالكم، وديروا لنا اللايك المور الطبلة. الله يجازيكم بخير، تعاونوا معنا في القناة ديالنا باش تطلع. الله يعاونكم. واليوم الجمعة، الله يسهل عليكم كما كتعاونونا كما كتفرحونا، بغيت ربي يفرحكم المتتبعين ديالنا العزاز. وشكرا لكم ومرحبا بكم، وتبعوا معنا المتتبعين. وهنايا المتتبعين كما كتشوفوا هنا بغيت ندير طعام شيشة ديال الشعير، هذه زوينة. وهنا جوج بصلات شلطو والحمص والقديد وشوية ديال الكرداس. هنا الخضرة يا المتتبعين، ها الكرنب، القرعة الحمراء، خيزو، اللفت، واحد الحارة، واحد البطاطا لاسيل بنتي، وشي شوية ديال العطريه. ها غادي ندير هاد الجديد والبصله. والعطريه. شنو درتي تماك في العطريه امي؟ درت الحرقوم، تحميره، الملحة ما درتهاش حيت كاينه في القديد. حتى ندوق نشوف ما غاديش نديرها هنا من الاول حتى يطيب شي شوية باش نشوف واش نزيد الملحة ولا ما نزيدهاش. وتحميره والبزار وسكينجبير، هنا الحمص، وندير شي شوية الزيت. دابا كنتمنى ان شاء الله المتتبعين ديالنا يعجبهم هادشي. هاد الشيشة غنرشها شوية بالزيت. سير حدا فوق بنتي، سير. داير واحد شوية، واحد المنطقة ديال الزيت باش نشللها. غنخويها في هاد الشبكة. شنو درتي لها؟ الماء؟ لا شللتها، درت الشيشة. ونخليها حتى تقطر مزيان، حتى تقطر مزيان باش تنشف. باش تنشف غنديرها ثاني. اش ديرهم؟ دابا غندير الخضرة. ملي نطاب شوية هاد القديد سميتو الكرداس غندير الخضرة، ندير خيزو. بسم الله. ندير الكرم، ندير هاد الحبات ديال البطاطا واللفت. اللفت ما كنقطعهاش، كنديرها حيت صغيرة وهي كطيب. وهاد الحارة والقرعه نخليهم بلاتي. شلت قبيلة راه شفايات، ها هي. وغنديرها دابا في الكسكاس. نخليها طيب حتى طيب مزيان. هي نصاوب لهاد الميكا. دابا غنعاود الطعام وندير له دابا شوية د الملحة. ما دافي هذا كله. يلا باردة ولدي، رجال ما دافي الطعام. نخليه دابا شوية يشرب الماء. نخليه يشرب الماء شوية. تعاودي تروحي تعاودي نرونو. الياس مسكين ما عارف والو. خليه شوية يشرب الماء شوية حتى بلاتي ونردو عاود يطيب. شرب الماء غنخلطو شوية. شرب دابا الماء. شرب الماء نحركو شوية باش نردو عاود يطيب بحال هكا. ندي السي الياس. حتى شي تحية للاخوان والاخوات، تحية للمتتبعين ديالنا كاملين، مرحبا بهم الف مرحبا. اللي قريب يجي ياكل طعام مرحبا به، اللي بعيد مرة اخرى ياك الياس مرة اخرى اللي بغاة توصل بالمجان. ايوا اش غندير، كنطلبوا منهم غير يقلبوا اللايكات. اللايكات اللايكات ويقلبوا هادشي اللي درنا. تعليق بزاف هما اللي كيطلعوا القناة. ايوا كنطلبوا منهم واليوم الجمعة الله يسهل عليهم ويسهل على الجميع، يديروا تعاليق بسم الله ويديروا تعاليق باش طلعنا على القناة ديالنا ان شاء الله يا ربي. انا رديتو دابا يطيب، وهاد القرعة اللي بقات والحبه ديال الحامض غاديش نديرهم دابا. يطيب شوية طعام باش غير هي دغيا كطيب. وشرحي لنا بزاف على هاد الطعام هذا. غنغسل يدي الياس. دابا كتخلي الطعام جوج المرات اللي كتخوضيه. جوج مرات. جوج مرات حتى ثلاثة كاع، كل واحدة شنو المهم حتى يطيب. وفاش كيطيب شوية كتحطي فيه هاد القرعة. لا ماشي حتى يطيب كاع، نعاود نعاود ندير القرعة وندير هاد الحبة الحارة باش غادي تعاودي له عاوتاني المرة الثانية. ندير له شوية كلور هو تاع الطعام. تاع الطعام. المهم تحية لكم الخوت والخواتات. ايوا كنتمنى ان شاء الله واللايكات ديالكم والتعاليق، وتهلاو في القناة مول الطبلة. الله يجازيكم بخير، الله يرحمكم الوالدين. اللي تفرج في الفيديو يدير ال like، راه ال like ما كتتخسروا عليه والو. الله يرحمكم الوالدين اليوم الجمعة، الله يجازيكم بخير. اللي مات الله يرحمه، اللي مريض الله يعفو عليه، اللي ما عندوش الله يسهل عليه. هادشي اللي كنطلبوا. المهم الاخوان هذه المرة الثانية امي ياك. واش طابت؟ تبقاي ترشي بالماء هكا. ايوا ضروري، مازال شي شوية. سخون. شوية يبرد، كيحرق سخون. ايوا من بعد ما طاب دابا انا درتوه باش يبرد. المرة الثانية نزيدو شي شوية بعدا باش يبرد. سخون الياس، ضروري يكون سخون، راه بوطا مناش. اييه المهم المتتبعين، اخوان ديالنا، خواتاتي العزاز، ها كي جا الطعام ديالنا، وشكرا لكم، وكنتمنى ان شاء الله يعجبكم الطعام. واللايكات اللايكات المتتبعين، ما تنساوناش الله الوالدين باللايكات والتعاليق الزوينين وال partage. اللي تفرح الفيديو بارطاجي على الاخوان ديالنا، وشكرا لكم والسلام عليكم.